صباح الخير. صباح النور. شكلك صاحي عطشان، خود اشرب مي. تفضل. شكرا. صح، اليوم اول يوم رمضان، كنت راح انسى. شو يا حلو؟ شو؟ عارف انه نفسك فيها. بس انا صايم، عادي، شوكولاتة واحدة ما بتفطر. عن جد؟ طيب. هاي شو شوكولاتة واحدة ما بتفطر؟ مو اخترعتها هاي؟ مين حط كورن فليكس على الطاولة؟ أنا أجيت لحالي عشان من زمان ما طلعت الفيديو، ما طلعت غير وأنا صايم يعني؟ ما كنت بعرف إنه دخلنا رمضان، خلص ماشي رح أطلعك بفيديو فطور أو سحور، أوكي حضلني هنا استنى، أوكي. ابنك صار يحكي مع حاله، معلش صايم. خلاص أوكي حكيتك بالفيديو الجاي رح أطلعك.